سلام خوتي المغاربة، خواتي المغربيات. نتمنى تكونوا مزيان. رمضان مبارك سعيد، بالصحة والسلامة. أغلبية ديالكم مغاديش يعرفني شكون أنا زكريا حمال. شوي انجينيور ديبلومي de l'école Mohammedia 2016. Après 2018 j'ai quitté le Maroc et d'abord راني عايش في ألمانيا. بون اللي خلاني نخرج ندير هاد لا فيديو سي كو شفت بزاف في انستغرام واحد لاباج، واحد الدري، واللي زاد اثرني كتر سي كو دي زامي اللي تنعرفهم مزيان اللي مون كونتاكتي باش نهضر لهم على هاد السيد. هاد السيد تيقول بانه يلفي لو تريدين، بان عنده دي كونت في اي بي وخصك تخلص باش تدخل باش يعطيك لي سينيو اللي تيقول عليهم هو الارقام. بون باش انا نقول لكم شنو كاين، انا راه جي تقريبا دابا 4 سنين ديكسبيريونس في لو تريدينغ، في لو دومين ديال فاينانشال ماركت، في لا بورس، مهم تسكي بورس تسكي دي زاسيت ديال لا بورس. والصراحه تارني الانتباه وبغيت ندخل لهاد لاباج ديالو ونشوف، وسي فغي دخلت فريمون ضربت دويره في لي فوتو ديالو، في لي فيديو ديالو. صراحه صراحه زعما تشوكيت، لان ما عرفتش كيفاش الناس يقدروا يتيقوا بحال هاد السيد اللي عنده ان انستغرام اللي ما فيه حتى شي بروف بانه يلفي دو تريدين. دي اول حاجه كيصور دي كونط اللي فيهم 2 اورو 30 اورو، تيقول لك في لا فيديو انك غادي تربح 900 اورو باغ جور. شوز اللي اي لوجيك وفي لو لول اللي كيدخل به وشفتو انايا امبوسيبل دير 9000 درهم في نهار واحد. دونك الناس دابا هاد المشكله اللي ما عارفينش هاد لو دومين، والناس اللي ماشي ما قارينش عليه وما باحثينش عليه، دونك كتجيهم داكشي لوجيك و تيتيقوا. من الناس اللي عارفين لو دومين مزيان وعارفين لي باز، او موان لي باز، راه اوتوماتيكمون غادي يشوف لو غادي يشوف لو غان، غادي يشوف لو كابيتال. راه امبوسيبل، لا كونكليزيون باينه، راه امبوسيبل واحد غادي يدير 9000 درهم. دونك 9000 درهم و مليون و 2 المليون و 3 المليون و 4 المليون كيجيو بواحد الكابيتال اللي كبير، وتيجيو بواحد لا فورماسيون اللي خصك تكون دايرها، وبواحد لا بسيكولوجي اللي تكون خدام عليها، لانها كتخدم بفلوسك. وحنايا المغاربه اي حاجه كتقيس الفلوس تتوشينا، ودايوغ ماشي غير المغاربه، العالم كامل. تقد تمشي تخدم وتضرب شماله وهانيه ما تبقاش فيك الحال، لان الفلوس ملي تشدها سور لو شون تتخليها حتى للشهر، حتى لاخر الشهر. ملي كتكون انت فلوسك كتجبدها وكتحطها باش تولي تردها بواحد لوغان، بواحد الربح، دونك اوتوماتيكمون تيكون واحد ليفي بسيتيك كبير، واحد لابور، واحد لابانيك، واحد لو ستريس اللي ديفيسيل انك تجيري الفلوس وتربح داك 4 المليون 5 المليون اللي واحد كان متيتيقاش. دونك هادشي اللي بغيت نقول لكم. الصراحه انا جيتي شوكي، و جو سي با انايا واش يقد هاد السيد هذا يبروفي لينا بان il fait هاد لي غان هذا. انا جو سوي با كونتر لوي، باسكو ما عندي من، انا جو تريد بور مون بروبر كونت، عندي مون كونت بيرسو، جو في مي تريد الحمد لله، جو غاين ما في، و جو في مون ماستر هنايا في المانيا، و جو سوي اليز يعني. جو شيرش با زعما بروباغندا ولا شي حاجه. مي اللي بغيت نعرف هو ان هاد السيد يخرج يورينا او موان، يدير غير اللي سميتو، شوف الناس اللي خدموا معاه واللي ربحوا الفلوس يوري، يبانوا يقولوا لنا فوالا ها لي كونت ديالنا، ها لي بروفي، باش الناس يتيقوا. انا باغي نعاونو كاع باش الناس يتيقوا فيه، فهمتي. وبالنسبه لو سيرفيس اللي تيدير، انا جو فوا كو تيستغل الناس، بحكم ان لو دومين ما معروفش بزاف في المغرب، والناس يلاه تيسمعوا به، والناس عاوتاني حنا المغاربه ما تنبغيوش نقلبوا، تنبغيو الواجده. سمحوا لي على هاد الهضره، مي جو في بارتي تاع انايا شي حوايج، دونك ما تنبغيوش نضربوا تماره، ما تنبغيوش نمشيو نقراو كتوبه، نشوفوا دي فورماسيون، نخلصوا بعدا علينا لي فورماسيون، عاد نمشيو نسميتو، عاد نمشيو نشوفوا الناس شنو تيقولوا شنو هذا. دونك كتكون هذه هي الريزولتا، هذه هي الريزولتا، ان بنادم يقد يتنصب عليه، انه يقد يصيفط فلوسو، يقد
ولا با بحال اللي شفت واحد السيد صيفط لي قال لي ان با مو مسلفه الفلوس ونصب عليه، صيفط له الفلوس وما دخلوش لو كونت، ما صيفطلوش لي سينيو. فوالا هادشي غادي متوقع وغادي يوقع وغادي يبان. مي بالنسبه للناس الواحد اللي كيقول انا مغربي وبغى يعاون خوتو المغاربه، دير اون فورماسيون. مي نتايا بروفيسيونيل، دير اون بتيت فورماسيون دو 20 مينوت في اليوتيوب كما كيديروا كاع الناس لي برو، ووري الناس كيفاش تخيدي، كيفاش تدير ليغا، والناس يتعلموا منك. وري الناس كيفاش يصيدوا الحوته وما تعطيهمش حوته. هذا هو ليكزومبل اللي بغيت نقول. حاجه اخرى يعني اللي بغيت نهضر عليها هو لي سينيو. تيقول لك انك غتدخل كونت في اي بي على حساب الثمن واصل، كاين اللي واصل حتى لجوج المليون جو كوا. انا اللي دوخني في دماغي واللي حمقني هو ان كيفاش بنادم يقدر يعطي جوج المليون باش ياخد جوج ارقام كما قال هويا وحطهم في ابليكاسيون وغتدخل الفلوس. شنو هي هاد الابليكاسيون؟ هاد لي نيميرو كيفاش لي سينيو؟ فوالا تو سامبلومون كاينين شركات دي بروكر اللي تيقولوا عليهم ابليكاسيون لان ما عندوش لي مو تكنيك ديال لو دومين. الشي اللي تيبقى فيه ان الميبريز ان دومين وتيردو بحال اللي راه وبغي يرد الناس انهم زعما لارجون فاسيل، انك دغيا غتعطي الفلوس غتدخل تربح تولي مليونير، دير الدار دير الطوموبيل من دارك جالس تضرب الشمارة اليز. شوز اللي اي واحد تيتمناها. دونك داكشي علاش الناس تيتصيدوا بزاف. بون اللي بغيت نقول لكم ان كاين دي بروكر، كاين يعني شركات اللي من خلالهم كتحط الفلوس ديالك باش انفيستي فيها باش تريدي فيها، هما اللي كيعطيوك لو سينيال باش تدخل. هما الانترميديير، هما اللي بينك وبين لا بورصه. لانك انت بداك لو كابيتال ديالك الصغير ديال 10 المليون 5 المليون 1000 درهم 2000 درهم، راك ما كتسوى حتى شي حاجه قبلت لي بونك سونطرال والشركات الكبار اللي كيتسموا لي ايدج فاندز اللي تيلعبوا بالملايين ديال الاورو ولي مليار ديال الاورو ديال لي ترانزاكسيون في النهار. دونك اتعيا ما تجري في لو مارشي بالنسبه ليهم تتبان لهم بحال هكا شي ريشه تطير في وسط الهواء وصافي. دونك اي حاجه غتجي غادي تامباكتيك. بون باش ما نهربش بزاف على لو سوجي، ان هاد السيد اللي هو تيقول لك دخل عندي الجروب في اي بي خلص 2500 درهم، خلص 5000 درهم، خلص 10000 درهم. كاينين دي بروكر اللي عندهم هاد الخاصيه ديال كوبي تريد. هاد الكوبي تريد شنو كتعني انك عندك ان كونت ديالك حاط الفلوس ديالك. شنو كدير انت؟ ما تتقيس والو ياك، ما تتاناليزي، ما عندكش انت مع هادشي هذا. يلا تتعلم ليه مثلا، نقولوا عندك الموتيفاسيون وباغي تخدم في هذا المجال وتتقرا او ميم طون باغي تجرب وتشوف واش هادشي ريال وتربح الفلوس. ما انا ما غنديرش الماركتينغ، ما غنديرش زعما ما غنكونش سبونسور، ما غنديرش سبونسورينغ لشي شركه. مي كاينين اللي كاين عندهم كوبي تريد، انك كتدخل فلوسك وكتشوف الناس اللي مكلاسين في هاد لابليكاسيون عند هاد البروكر، كتشوف شكون اللي مكلاسي مزيان ممكن لك دير له كوبي تو سامبلومون. شنو هي كوبي؟ انك تقول له انا تابعك، دير لك فولو بحال انستغرام، غنفولويك. داكشي كاع اللي كدير في لو كونت ديالك غيوقع ليا انا في لو كونت ديالي. وكتحدد له شحال هو لو مونطون باش غادي يدخل ولو ريسك اللي انت قادر عليه في الكابيتال ديالك ولا مارج و بوكو تشوز. هو ما كيربح معاك والو، هو تيربح من عند لو بروكر، لان البروكر تيولي عنده لي فولورز بزاف. البروكر هو اللي تيربح من عنده، تيربح من عند البروكر. اما انت ما غيربح من عندك والو، ما تخلصو، ما غدير والو. دونك تو سامبلومون بالنسبه ليا واحد اللي غادي يمشي يعطي 2500 درهم باش يدخل لان جروب وما عارف والو، غيبقى يدير شد من هنا حط من هنا، يدخل هاد لي بروكور هادو يحط فلوس وفي عاد ديك الفلوس اللي يخلص بها لو كونت يدخل يحطها ويدير شي واحد كوبي اللي كيشوفو مكلاسي مزيان، عنده لا نوت مزيانه، لي تريت ديالو عنده ان رابور ديال كام بيرت، عنده لوجيك، عنده طالع البورسونتاج دو كاع، عنده هذا، عنده ان بون كابيتال دانفيستيسمون باش تيدخل على لي زوبورتونيتي مزيانين. دونك
صافي اوتوماتيكمون غدير لو سويفي، وغادي تلقى راسك نتايا كيما كيربح هو داكشي اللي كيربحو في الكونت ديالو غتربحو في الكونت ديالك بروبورسيونيلمون لو كابيتال اللي عندك، تو سامبلومون. دونك فوالا، سمحوا لي الا طولت عليكم بزاف. مي سكو جو فولي دير سي كو الناس ما خصهمش يثيقوا بزاف، وانا شوي با كونتر هاد السيد هذا، مي انا بيسكو جو سوي دو دومين وعارف شويه، دغيا بانوا لي فاي، دغيا بانوا لي التقابي بزاف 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 عندي ما نهضر. جوست غير في لو فيت ديال انني شفت انستغرام ديالو، شفت كيفاش كيهضر، لان لا بسيكولوجي ولا فاصون ديال ان برو تريدر ولا هذا، تتكون عنده واحد لا ماتوريتي في الهضره، وتتكون عنده بزاف د الحوايج، الشوط اللي ما شفتهاش عند هاد السيد. والو مو تكنيك ما عنده، واش هو غير واجهه بوغ دي جون لي فريمون برو في لا بورس، و سي فري كاين هاد الفلوس. دونك هنايا ما غاديش نقد نقول ان السيد تينصب، مي بلوتو لو لونغاج ديالو الي با ادابتي الناس باش يثيقوا فيه، وغتكون نصيحه ليه. ثاني حاجه، كان كينصب على الناس وكياخذ فلوسهم وكيدير بهم شي حوايج اخرين. دونك هادشي انا اللي ما بغيتش، بيسكو حنايا في واحد لو مومون اللي خصنا نتعاونوا حنا كدي ماروكان. خصي تعاون الواحد، ماشي تنصب على خوك وتعطيه واحد الحاجه وكتدي من عنده لو دوبل باش تعطيه واحد الحاجه باش يفرح ويقول لك شكرا عطيتيني. دونك انا جي في اكسبري هاد لا فيديو هادي بور فوز اكسبليكي اون غرو لي شوز اللي شفت انا، وبالنسبه حتى لي زامي اللي كونتاكتاوني كيفاش شفت انا القضيه. دونك واحد ما غاديش يتيق، ما تيقش 100%. انا كما قلت لكم، الا كانوا موراه دي تريدر برو اللي ما باغينش يبانوا بيسكو انهم تيخدموا في دوطخ سوسيتي اللي هما ليغالمون ما خصهمش يخرجوا دي زانفورماسيون كونفيدونسيال من لو مارشي فينونسي، وتيخرجوا هو للواجهه كوم كوا هو اللي هو لا بيرسون اللي شارجي في هذا الشيء هذا. جون سي با، يبين لينا يورينا دي كونط ريال اللي تيوصلوا فيهم 900 اورو 900 دولار باغ اكزومبل لا جورني، و لي تريد اللي كيدير ولا بلاتفورم اللي تيتريدي فيها. هادي برومييرمون. كان تينصب على عبد الله بلي زابوني في لي جروب ديالو و لاشيت دي سينيو، حتى هو يا براسو هو لاشيت و تيبيع ليكم. راه كاينين الناس اترافيغ لو موند، ماشي في المغرب، اترافيغ لو موند تيبيعوا دي سينيو في تيليجرام، في انستغرام، في دي جروب، المهم نامبورت او. il faut chercher la bonne personne. كاينين الناس اللي بروفيسيونيل وتيديروا حتى هما الخدمه ديال لي جروب وديال ان تيبيعوا لي سينيو، يعني تيقول لك امتى تدخل امتى تخرج من لو مارشي وبشحال وهذا. ولكن دي فري برو اللي كيبينوا واللي عمري خرجت هضرت عليهم، لان فريمون كيبينوا. كاين كتشوف لي كونط، كتشوف لو سيت اب، كتشوف انك كيتريدي، تيعطيك دي بارفوا مره تيعطيك دي استراتيجي كتحس بان فريمون ان تريدر، فهمتي؟ ماشي كيشد فلوسك وتيقول لك لو سينيو. دونك الاخر انت تيدخل لك الكونت في اي بي ب 1500 درهم الواحد، هو داخل ان كونت عند شي امريكاني ولا عند شي واحد في الاوروب ولا هذا، وداخل ب 100 دولار في الشهر، وتيبيع لكم نتوما اللي مخلصين 30 مليون كاملين اون غرو. دونك واحد خصو يخدم راسو. انا شوي با كونتر انا طونك تيدير لو ماركتينغ ديالو عاجب الناس، عاجب شي فئه، الله يسهل عليه الله يعاونو. انا اللي ما بغيت ان الناس كلهم يتجروا وفي الاخر يخرجوا يقول لك تنصب عليا، احق داكشي اللي كان كيقول لي راه ماشي هو هذاك. وهذا الشيء ما تلوموش هو، لوم راسك انت، لانك انت اخترت الطريق السهله وما اختارتيش الطريق الصعيبه اللي هي تمشي تبدا اون فورماسيون من الديبار اللي ما تاخذش منك وقت كبير. وانا جو سي بيان ان المغاربه عندهم الوقت الكافي، هذا الوقت يعني هاد لا بيريود اللي حنايا كونفيني وهاد لو فيروس باش يتعلم. ورمضان الواحد يجلس نهار كامل تيشوف لي فيديو، ستيلو ورقه ياخذ لي نوت. الناس كاين اللي تيديروا بالعربيه، اللي فرونسي كاين الفرونسي، اونغلي كاين اونغلي، المانيا كاين المانيا. دونك جميع اللغات لو دومين زعما راهي لا فورماسيون كاينه اي اكزيست، il faut juste la motivation. والسلام عليكم خوتي المغاربه، ما نطولش بزاف، و تهلاو في راسكم وقلبوا على انفورماسيون مزيان قبل ما تخسروا فلوسكم، قبل ما تصيدوا عائلتكم. كما السيد اللي شفتوا انه مو مسلفه فلوس باش يدخل له كونط في التريت تنصب عليه. دونك خوتي ما نطولش عليكم بزاف، جيسبر كو لا فيديو تكون اكسبليكاتيف وتكون وصلت لبزاف د الناس. بارطاجيو بور بارطاجي بعدا الوعي ما بين الناس. وحنا اوني دي جون، ما خص الواحد يجي يضحك علينا، وخص الواحد يكون واعي بان خصو يقري راسو براسو، ما يخليش واحد يقريه.
ودائما المثل علمني كيفاش نصيد الحوت، وما تعطينيش حوتة تقول لي كلها. ميرسي بوكو، اي تهلا.